اش كدير انت تما؟ اش كدير؟ اش كدير؟ هنا هنا. اش كدير راك بجدك ها؟ آه نصلح برك. واش كدير؟ ايه راك على صاحبي، والله لقيناه مقبر برك، قلنا ننفضوه. يعطيك الصحة. لازمني نخطب ابنه. اه اش تخطب؟ زعما راك مقيد كيش واحدة تخطبها؟ راه كاينه، هم يكحلوا عليا في حالي. ايه رامي كحلو. اسمع، راني نزعق معاك برك، عادك تحسبني صح راح نزوجك. عندك تبدل احمد خوتي، سمعت؟ فوش نبدلك؟ شمن موضوع راك تحكي عليه؟ نتاع الزواج. يا ودي جرتك انت مازال ما تعرف والو. تبعني تبعني، انت لازم لك الارشاد والتوجيه قبل الزواج يا احمد. راه كاين الف حاجة لازم ديرها، يسمى لازم لك واحد كبير في العقل، انسان حكيم ينصحك ويوري لك كلش، راك فاهم؟ راني حاسس روحي بلي لقيت وهذا ابو لحية باين انسان ما شاء الله. رجع السلام عليكم. سمعنا الحاج على dérange مباركة. والله الله يبارك يا الحاج، تبان ما شاء الله، الله باين انسان صالح وتحب الخير للناس. ها، واش راك البدي؟ ايه خير رب. الحاج نحاول تنصح صاحبي ذي المسكين زوالي ولا غالب عليه ويحوس يتزوج. اصبر لا تقلق، إن الله مع الذين مش متزوجين، إن الله مع الفقراء، فقراء يذهبون إلى الجنة. لا تقلق لا تقلق لا تقلق. كون جات ما تزوجش ماشي مشكل، مع الزواج ما تزوجش ماشي مشكل، لا تقلق. لو كان جات عندك الزوج زوجة دوك يتكسر لك في ما طيعش الحاج، انا محترم منك قادر روحك. اسمح لي خويا، انا سامحني، اسف على التطياح. اه صحيح، تريق روحك. ايه ما.